بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا الدرس ديال اليوم إن شاء الله تعالى بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية إعدادي هو لو تريونغل ريكتونغل إي لو سيركل. لو تريونغل ريكتونغل إي لو سيركل بطبيعة الحال هذا عنده علاقة بواحد الشابيتر مهم في الرياضيات اللي هو لا تريغونومتري. لا تريغونومتري العلم ديال المثلثات، واحد العلم مهم جدا في الرياضيات بطبيعة الحال. وهذا العلم ما عندوش علاقة بطبيعة الحال مع الهندسة فقط، وإنما عنده علاقة بالهندسة وعنده علاقة بالجبر أيضا، وهذا ما ستتعرفون عليه إن شاء الله سواء السنة المقبلة السنة الثالثة إعدادي أو بالنسبة للسلك الثانوي كله. ضروري غتكون عندكم وقفات مع لا تريغونومتري. نبقاو مع الدرس ديال اليوم اللي هو لو تريونغل ريكتونغل لو سيركل. غادي نتعرفوا على الجزء الاول ما عنده علاقه بلو تريونغل ريكتونغل اي لو سيركل سيركونسكري، الدائره المحيطه بالمثلث القائم الزاويه. وقد تعرفتم في درس سابق على لو سيركل سيركونسكري. والجزء الثاني بطبيعه الحال من الدرس هو لو تيوريم دو بيتاغور، والجزء الثالث هو لو كوسينوس. اذا درس مقسم الى ثلاثه ديال الفقرات. الفقره الاولى اللي هي لو تريونغل ريكتونغل اي لو سيركل. في لو تريونغل ريكتونغل لو سيركل عندنا واحد الامر مهم جدا، هو انطلاقا من الاستقراء ديال مجموعه من الحالات ديال المثلث القائم الزاويه والدائره المحيطه به، غادي نلقاو اننا عندنا ثلاثه الخاصيات. اذا الى خدينا هذه الدائره نسميو الدائره مثلا سي، والى خدينا ثلاثه النقط، نقطه ا ونقطه بي ونقطه سي، تنتمي الى الدائره سي. دي بوين qui appartiennent au cercle C، على اساس يكون عندنا le milieu de AB هو le centre du cercle circonscrit. إذا قلت كاين ثلاثة ديال الخاصيات. Si le cercle C est un cercle circonscrit، الحال triangle ABC، معناه le triangle ABC est un triangle rectangle. هذه الحالة الأولى. إذا الخاصية الأولى إلا كان عندنا AB est un côté du triangle ABC ou le diamètre du cercle circonscrit, alors, et C, c'est un point qui appartient à C, alors le triangle ABC est un triangle rectangle. الخاصية الثانية هي si le cercle C est un cercle circonscrit au triangle ABC, alors le milieu de l'hypoténuse AB، ومن بعد نتعرفوا على هذه التسمية هذه، le milieu de l'hypoténuse est équidistant des trois sommets A, B et C. معناه أن OA égale à OB égale à OC égale à AB sur 2. معناه إلا كان عندنا هذه الدائرة و AB هو القطر ديالها، C كتنتمي للدائرة، معناه بطبيعة الحال جميع النقط اللي كتكون على الدائرة تبعد بنفس المسافة عن المركز اللي هو O. alors OA égale OB égale OC، من هذه المسافة كتساوي هذه، بطبيعة الحال كتساوي هذه. سكيفي بالنسبة لنا هذا كيعطينا ان تريونغل ريكتونغل ABC. الخاصية الثالثة كنقولوا si un triangle est inscrit dans un cercle، si un triangle est inscrit dans un cercle avec un de ses côtés comme diamètre du cercle اللي هو في لو كا ديالنا اللي هو AB، alors le triangle
est rectangle. وهادشي اللي تكلمنا عليه قبل. دونك هاد لو تريونغل ABC est un triangle rectangle. إذا نعاودو نذكرو قلنا الحالة الأولى هو أننا si un triangle est rectangle، معناه إلا خدينا مثلث قائم الزاوية si un triangle est rectangle alors le centre du cercle circonscrit اللي هو O alors le centre du cercle circonscrit اللي هو في هذه الحالة ديالنا et le milieu de l'hypoténuse. بالتالي غادي يكون هذا هو المنتصف ديال AB. الخاصية الثانية si un triangle est rectangle، إلا خديناه في الديبار أن يكون عندنا هذا مثلث قائم الزاوية si un triangle est rectangle alors la longueur de la médiane relative à l'hypoténuse. بالنسبة لنا في الدرس السابق إلا عقلتو كنا شفنا لا ميديان بالنسبة لنا relative à un côté، le côté اللي كنتكلموا عليه حنا هنا هو l'hypoténuse. alors la moitié ديالو، إذا la médiane relative à l'hypoténuse est égale à la moitié de la longueur du diamètre du cercle. معناه أن النص ديال لا ميديان هو الشعاع ديال هاد الدائرة، معناه المنتصف أو النصف ديال لو ديامتر اللي هو AB. والخاصية الثالثة هي si un triangle est inscrit dans un cercle، si un triangle اللي هو AB في الحالة ديالنا est inscrit dans un cercle avec un de ses côtés comme diamètre du cercle alors le triangle est rectangle. إذن هذا بالنسبة لثلاثة الخاصيات عندهم علاقة بالمثلث القائم الزاوية والدائرة المحيطة به. إذن هذا الجزء الأول بطبيعة الحال من الدرس. الجزء الثاني، وهذه قبل في حق قبل ما ندوزو الجزء الثاني، هذا لو بوين سي راه فيما خديناه ناخدو غير أي مثال. إلا خدينا مثلا سي هو هذا غتلاحظوا أن المثلث غيكون دائما قائم الزاوية. ناخذ مثال ثالث، ناخذ مثلا سي على الدائرة كاملة. ناخذ مثلا بحال هكا، غتلاحظوا أيضا أن المثلث ABC غيكون مثلث قائم الزاوية. هذا راجع لهادشي اللي كنا كنتكلموا عليه دابا، هو أن إلا كان عندنا الوتر ديال المثلث القائم الزاوية، الوتر إلا كان هو القطر ديال الدائرة، معنى أن عندنا نقطتين تنتميان للدائرة والنقطة الثالثة تنتمي بدورها إلى الدائرة، نصف الدائرة إما الفوقاني أو التحتاني، فإن هذا المثلث غادي يكون مثلث قائم الزاوية. ورجع أيضا أنه غادي يكون عندنا دائما المنتصف ديال الوتر لو ميليو دو ليبوتينوس اللي هو أو في هذا لو كا ديالنا كيكون إكويديستون دي 3 سومي، معنى أن أو أ إيكالا أو بي إيكالا أو سي. بطبيعة الحال هذا بديهي لأن الدائرة و أو هو المركز، إذا النقط أ و بي و سي كتنتمي للدائرة، سكيفي غادي يكون هذا هو الشعاع سواء قلنا أو بي ولا أو أ ولا أو سي. وهذه القاعدة اللي درنا هنايا، معناها إلا كان عندنا لو تريونغل أ بي سي تان تريونغل انسكري دون لو سيركل، ولا كنقولوا لو سيركل سيركونسكري au triangle، معنى أن أو أ إيكالا أو بي إيكالا أو سي إيكالا لا مواتيي دو ليبوتينوس اللي هو أ بي، دونك أ بي sur 2. هذا بالنسبة للجزء الأول من الدرس. طبيعة الحال الجزء الثاني من هذا الفيديو ولا نضيفوا فيديو ثاني في الحصة المقبلة، غادي نديروا تمرين شامل غيكون فيه تطبيق نجمعوا فيه العناصر ديال الدرس ككل. الجزء الثاني من الدرس هو لو تيوريم دو بيتاغور، وهذه بطبيعة الحال أعتقد غتكون سمعتوا بها شحال من مرة. تيوريم، هذا الجزء الثاني دو بيتاغور. إذا تيوريم دو بيتاغور كما كتعرفوا كاملين هو عالم ديال الرياضيات توصل لواحد الخاصية عندها علاقة بالمثلث القائم الزاوية. كما قلت لكم في البداية ديال هذا الفيديو كنا دائما كنتكلموا على لا تريغونومتري، الحساب المثلثي،
وهذا واحد الشابتر مهم جدا، والاهميه ديال المثلث لا تخفى عليكم. ضمن الاشكال الهندسيه كلها المثلث له خصوصيه، لذلك اهتم العلماء الرياضيات بالمثلثات، بالدراسه ديالها، بالحالات الخاصه فيها، واستنبطوا مجموعه من الخاصيات سواء الهندسيه او الجبريه فيما يتعلق بطبيعه الحال بالمثلث القائم الزاويه. اذا بيثاغور خدم على المثلث القائم الزاويه، وخدم واحد واحد العمل في حقه مهم جدا، غنبنيو عليه مجموعه من النظريات في الرياضيات. غادي ناخذ هذا المثال، ناخذ هذا المثلث في هذه السبوره هذه، مثلث قائم الزاويه، وغادي ناخذ اشنو دار بيثاغور. مزيان، بيثاغور خدا ضلع اسي ورسم به مربع. هذا المربع هذا، اذا هذا نديروه بالاحمر باش يبان لينا هذا الضلع الاول. خدا الضلع الثاني اللي هو مثلا ا بي ورسم به مربع. اذا خدا الضلع كيساوي هذا، اذا هذا مربع، وخدا الضلع بي سي ورسم هذا المربع. اذا ناخذوه هكا، لان هذا الضلع كيساوي هذا كيساوي هذا. اذا الخدمه اللي دار بيثاغور هو انه لقى مثلا الا خدينا هذا المربع اللي الضلع فيه هو ا بي، الا بغينا نحسبوا المساحه ديالو بطبيعه الحال الضلع فيه الضلع، دونك ا بي او كاري. وإلا خدينا هذا المربع الثاني اللي الضلع ديالو هو ا سي، المساحه ديالو هي ا سي فوا ا سي، دونك ا سي او كاري. والمربع الثالث اللي الضلع ديالو هو بي سي، المساحه ديالو هي بي سي او كاري. اذا اشنو دار بيثاغور؟ لقى ان ا بي او كاري هذا يساوي ا سي او كاري زائد بي سي او كاري. هذا هو العمل اللي قام به بيثاغور باش ممكن يبين هذا المتساوي. اذا لقى ان هذا المربع الكبير كيساوي مجموع مساحه ديالو كيساوي مجموع مساحتي المربعين الاخرين. انطلاقا من هذا خرجنا لو تيورم دو بيثاغور، معناه سي ABC est un triangle rectangle en C. إذا مشينا بهذا المثال اللي كاين هنايا، alors BC au carré ولا AB au carré égale à AC au carré plus BC au carré. مهم، هذا هو تيورم دو بيثاغور. إذا كان عندنا مثلث ا بي سي كنتكلموا على هذا المثلث، ناخذ شي لون مغاير. إلا خدينا هذا المثلث هذا، مهم، إلا خدينا هذا المثلث للوسط، إذا المساحة ديال هذا المثلث كيساوي المربع ديال ليبوتينوس الضلع الكبير زائد مجموع هذا الضلع هذا، المربع ديالو كيساوي مجموع مربعي الضلعين الاخرين. كنقولوا لو كاري دو ليبوتينوس ايغال à la somme des deux carrés des deux autres côtés اللي هما ا بي ا سي اي بي سي. دونك بطبيعه الحال من بعد غادي تشوفوا، اعتقد في ترون كومان غادي تشوفوا ان هذا تيورم دو بيثاغور اللي خدم عليها بيثاغور وبينها هندسيا خدموا عليها علماء اخرين من ضمنهم الكاشي، وقدر يبينها جبريا. غتقراو واحد الدرس سميتو لو برودوي سكالير، وغتقدروا ديمونطريو كو هذه راها صحيحه بور لو تريونغل ريكتونغل المثلث القائم الزاويه، وغتبينوا انها بطبيعه الحال صحيحه مع واحد الاضافه فمثلث كما بغى يكون، ماشي بالضروري يكون مثلث قائم الزاويه. اذا الكاشي خدا البحث ديال بيثاغور بازا عليه باش يديمونطري انه صحيح مي بلوتسي الجبريك، ومن بعد طوروا باش نقدروا نعرفوا الحساب ديال المسافات ولا قياس
ديال الاضلاع ديال المثلث، ولو كان هذا المثلث ماشي مثلث قائم الزاويه. عوده الى هذا المبرهنه ديال بيثاغور. اللي مهم عندنا ناخذوه هو انه المربع ديال الوتر اللي هو الضلع الكبير الهيبوتينوس راه كيساوي مجموع مربعي الضلعين الاخرين. بالتالي اول حاجه مزيان نحفظوها هو هذا. بطبيعه الحال فاش كيساعدنا هذا؟ كيساعدنا انه الا كان عندنا مثلث وعندنا ضلعين ممكن نعرفوا الضلع الثالث. اكزومبل مثلا قالوا لي ABC un triangle rectangle نخافوا شويه على هذا en B tel que مثلا عطيني AB égale 4 cm et AC égale 3 cm. باغيين منا calculons مثلا BC la longueur BC. الوغ انا عندي واحد النصيحه دائما، هاد التمارين ديال مثلث قائم الزاويه سوا لو سيركل سيركونسكري مع لو تريونغل ريكتونغل او لا تيورم دو بيثاغور او حتى الكوسينوس الفقره الثالثه، مزيان نديرو مثلث ولو صغير سواء في الوسط سواء في ورقه ديال التحرير، لانه غادي يساعدنا بزاف. واش قالوا لي ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون بي، هذه هي بي. الوغ هذا غيكون ا، هذا غيكون سي. ما كنرسموش هذا المثلث صغير بالقياسات الحقيقيه، ولكن اللي مهم باش نقدروا نعرفوا غير الزاويه القائمه من باقي الزوايا وغتساعدنا بطبيعه الحال. اذا قالوا لي ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون بي، ها هو ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون بي، معنى لونغل دروا هي بي لو بوين بي تيل كو ا بي ايكال 4 سنتيمتر. اذا عاطيني ا بي 4 سنتيمتر، ا سي ايكال 3 سنتيمتر. اذا هنا نديرو بي سي باش نمشيو دقه دقه. دونك بي سي ايكال 3 سنتيمتر وهما باغيين ا سي. اذا بي سي 3 سنتيمتر، هذه 3 سنتيمتر كيقلبوا على ا سي. اذا الا مشينا بلو تيورم دو بيثاغور كيقول لي بلي لو كاري ديال ليبوتينوس يعني الضلع الكبير اللي هو ا سي، اذا لو كاري ديالو اذا ا سي او كاري ايكال لا سوم دي دو كوتي. الوغ ا بي au carré plus BC au carré. بالتالي AC au carré égale AB au carré اللي هي 4 au carré. Donc 4 au carré. BC au carré اللي هي 3 au carré. Donc AC au carré égale à 16 plus 9. AC au carré égale à 25. AC au carré égale à 25. هذا égale à 25. كنطرحوا السؤال شنو هو العدد اللي الا رفعناه اس 2 يعطينا 25؟ بطبيعه الحال هو 5 او ناقص 5. اي بويسكو ici on parle d'une longueur، كنتكلموا على طول، كنتكلموا على مسافه، المسافه دائما موجبه، سكي في AC égale 5 سنتيمتر. اذا هذا بالنسبه للمثال الاول باش نتعرفوا على لو تيورم دو بيثاغور. في بعض الاحيان كيطلبوا منا اننا نخدموا كيطلبوا منا ضلع ماشي الوتر ماشي الضلع الكبير. غنديروا ان دوزيام اكزومبل، نمسحوا هذه. دونك بعض المرات كيطلبوا منا ضلع ماشي هو الوتر ماشي هو الضلع الكبير في المثلث. نسميو هذا مثلا اكزومبل 2 مثلا، نسميو او اف جي مثلا، soit E F G un triangle rectangle en F مثلا، sachant que إذا F sachant que FG égale à 8, EF non, donc GF là, GF égale à non, G then EG
EG égale à 10 cm, FG égale à 8 cm. قالوا لي calculons EF. مزيان، نفس الكلام اللي قلنا قبيله. دائما من الأحسن أننا نرسم مثلث صغير قائم الزاوية. قالوا لي EF un triangle rectangle en F. إذا هذه هي F، هذه هي E، وهذه هي G. ونحط القياسات اللي عطاوني FG إيكال 8 سنتيمتر، FG 8، وعطيوني EG 10، وكيقلبوا على EF. في هذه الحالة بطبيعة الحال ما طالبينش مني الوتر عندي الهيبوتينوس عندي، إذا كيقلبوا على هذا الضلع. نبداو حنا بالخاصيه ديالنا ديال البيتاغور كيقول لي الضلع الكبير اللي هو هذا، دونك او جي ليبوتينوس او جي او كاري ايكال او اف او كاري بلس اف جي او كاري. حنا كنقلبوا على او اف، اذا او اف او كاري ايكال او جي او كاري موان اف جي او كاري. دونك او اف او كاري ايكال او جي اللي هي 10، donc 10 au carré, et FG égale à 8, donc 8 au carré. EF au carré égale à 100 moins 64, donc EF au carré égale à 36. وغنطرحوا السؤال كنقولوا شنو العدد اللي الا رفعناه أسيتا نعطينا 36. كما قلت قبيله كاين جوج اعداد، اما 6 اللي تعطينا 6 أس 2 تعطينا 36، او لا ناقص 6. مي هنا كنتكلموا على لونغور، كنتكلموا على طول ديال الضلع، كنتكلموا على مسافه، والمسافه دائما موجبه كيف في او اف ايكال 6 سنتيمتر. هذا بالنسبه للتطبيق ديال لو تيوريم دو بيتاغور. غيبقى لنا لا تروازيام بارتي من هذا الدرس ان شاء الله. الفيديو المقبل غادي يكون فيه دي زيكزارسيس دي زابليكاسيون ديال هاد les théorèmes اللي شفناهم ديال هاد les propriétés اللي شفنا. La troisième partie c'est donc troisième partie le cosinus d'un angle aigu. Donc le cosinus d'un angle aigu. Donc, le cosinus d'un angle aigu, il a un triangle rectangle. مثال هنا هذه A B C مثلث قائم الزاوية. كما سبق وقلت حنا عموما كنتكلموا على ان تريونغل ريكتونغل، وقلنا لا تريغونومتري كتهتم بالمثلثات. بطبيعه الحال لا تريغونومتري هي العلم ديال المثلثات، هي العلاقه اللي كاينه وسط المثلث سواء بين الاضلاع كما شفنا لو تريونغل ريكتونغل، وشفنا في لو تيورم دو بيتاغور شفنا علاقه بين الاضلاع، قلنا بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. هذا المثال اذا علاقه ما بين الاضلاع. هنا غنشوفوا العلاقه اللي ممكن تكون ما بين الاضلاع والزوايا. دونك هنايا ضروري نوقفوا على واحد الحاجه مهمه اللي هي اول حاجه نعرفوا هاد لي كوتي اشنو ممكن يتسماو. عندنا في لو تريونغل ريكتونغل عندنا ان اونغل دروا زاويه قائمه اللي هي ا، وعندنا دو زونغل ايغو جوج ديال الزوايا حاده. إذا لونغل ايغو اللي هو بي، وعندنا لونغل سي، اي لونغل دروا بطبيعة الحال هو ا. إلا كنا كنقلبو، إلا خدينا باغ اكزومبل لونغل بي، إلا خدينا لونغل بي نورمالمون لو كوتي ا سي كنسميوه لو كوتي اوبوزي. مزيان، لو كوتي اوبوزي à l'angle B. إذا نقولوا الضلع المقابل، الكوتي الضلع المقابل للزاوية B. وإلا خدينا
BC كنسميوه l'hypoténuse. Ou le côté AB كنسميوه le côté adjacent. Le côté adjacent à l'angle AB. إذن le côté opposé, le côté adjacent et l'hypoténuse. هادو ثلاثة ديال التسميات خصنا نكونوا عارفينهم. لو كوتي اوبوزي كنتكلم على لونغل بي. اذا الضلع اللي كيشوف الزاويه هاد الزاويه بي كنسميوه لو كوتي اوبوزي مقابل. والضلع اللي شاد على الزاويه كنسميوه لو كوتي ادجاسون. ما تقولوا لي كاينين دو كوتي ادجاسون، كاين ا بي وكاين بي سي. نعم، ولكن هذا الضلع الكبير فيهم اللي كيشوف الزاويه القائمه اللي اون فاس مع الزاويه القائمه كيتسمى ليبوتينوس. الوتر هو اكبر ضلع في المثلث القائم الزاويه، سكيفي كيبقى عندنا هذا كنسميوه لو كوتي ادجاسون. الغايه عندنا من الكوسينوس، وغتشوفوا العام الجاي ان شاء الله في التتمه ديال هذا الدرس ديال لا تريغونومتري. غتشوفوا من غير الكوسينوس غتشوفوا السينوس غتشوفوا طونجونت. كنقولوا شنو هو الكوسينوس. الكوسينوس سي ان رابور، هو واحد النسبه. شحال كيمثل مثلا عندنا بالنسبه للكوسينوس شحال كيمثل لو كوتي ادجاسون من لو كوتي من ليبوتينوس. شحال؟ واش لو تيير، لو كار، لا مواتيي، شحال؟ واش لو 3 كار، شحال كيمثل؟ بويسكو بي سي هو الضلع الكبير في المثلث، كيكونوا الضلعين الاخرين كيمثلوا واحد النسبه منهم صغر منه. شحال كيمثلوا؟ سكيفي حنا بالنسبه لنا ملي كنتكلموا على الكوسينوس ولا السينوس كما العام الجاي ان شاء الله اولا الطونجونت كنتكلموا على دي رابور نسب. اذا حنا بالنسبه لنا الكوسينوس ديال لونغل بي ايغال لو كوتي ادجاسون. اذا كوتي ادجاسون sur l'hypoténuse. بالنسبه لنا l'adjacent ديال ا بي ديال بي هو لو كوتي ا بي، والhypoténuse غيكون هو بي سي. سكيفي الكوس ديال بي ايكالا ا بي سور بي سي. بطبيعه الحال ما كتكونش عنده الوحده لان كنتكلموا هنايا على ان رابور. و كوم ديفينيسيون كنقولوا dans un triangle rectangle le cosinus d'un angle aigu, le cosinus, كنتكلموا على l'angle aigu هنايا هو B, le cosinus d'un angle aigu est égal au quotient خارجي ياك هو لو رابور اللي تكلمنا عليه, est égal au quotient de la longueur du côté adjacent, le côté adjacent اللي هو AB في هذه الحاله ديالنا عوضناها ب AB, quotient de la longueur du côté adjacent à cet angle par la longueur de l'hypoténuse. إذا هذا هو الكوسينوس. وغنديروا ان اكزومبل به غادي نقسموا هذا الفيديو ان شاء الله. ناخذ مثال دونك نسميوه اكزومبل 3 soit ABC, donc soit ABC un triangle rectangle en A tel que AB égale à مثلا égale à 5 et BC égale à 13. Donc AB égale à 5, BC égale à 13. جاو قالوا لي calculer cos ABC, cos de l'angle ABC. إلا خلينا هاد لا فيغور لأنها قالوا لي soit ABC un triangle rectangle en A et c'est le cas عندنا هنايا. إذا بغاو الكوسينوس ديال A B غنجيو نقولوا لهم cos A BC égale à
l'adjacent دائما à l'angle ABC sur l'hypoténuse égale l'adjacent بالنسبة لنا حنا هنايا هو AB. Donc AB sur l'hypoténuse اللي هو BC. Ce qui fait cos ABC égale l'adjacent في الحالة ديالنا حنايا اللي هو AB هي 5 سنتيمتر، والهيبوتينوس سي بي سي اللي هو 13. طبيعة الحال لو كوسيون هنايا ايروديكتيبل لا يقبل الاختزال، نخليو كيما هكا، ما عندنا علاش نعطيو القيمة العشرية. بعض المرات في بعض التمارين كيطلبوا منا القيمة العشرية المقربة، لا فالور ابروشي، لا فالور ديسيمال ابروشي، سوا ديزيام سونتيام، المهم جوج الارقام منفصله ولا رقم ولا ثلاثه الارقام. انا بالنسبه ليا الا كان عندنا كوسيون فو ميو، الا كان ايروديكتيبل يبقى هكا مختزل كذا. دونك 5 sur 13. اتمنى ان الشرح يكون واضح، واتمنى ان شاء الله تعالى في الفيديو المقبل تكون عندنا اضافات جديده على هادشي اللي شفنا. يبقى عندنا واحد الحاجه مهمه جدا. بطبيعه الحال حنا مع الدراسه عن بعد كاين شي حوايج لابد ان التلميذ يبذلها. هاد لا فيديو هانتوما شفتوها، اتمنى انكم تعاودوا الفيديو مره ثانيه من بعد المشاهده الاولى. الامور اللي عندكم فيها اسئله ولا استفسارات او بعض الامور اللي باقي ما بين شيء، اتمنى انكم تصيفطوها في الكومونتير على الخاص في الواتساب فين تواصلنا الحمد لله. اذا غتصيفطوها تما، واذا كانت شي حاجه راه غادي نجاوبكم بطبيعه الحال. اذا كانت شي اضافه اخرى ونحترمها في الفيديو المقبل باش نعاود نجاوب عليها ان شاء الله تعالى. حظا موفقا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.